السلام عليكم الإخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صرات العادة باش نشوفو الكينتي ديال غدا ماغدي لو 28 سبتمبر 2021. يكون فرينيون ان كورس ان كومبينغ تنقاز مع الوحدة قلق سماين. دونك 3800 مترو 5 اي بليس في الكومبينغ. كورسة غتكون اوفيرت وواعرة مفتوحة. غنحاولو نعطيوكم احسن ما عندنا بالطواكرات ديالهم كلشي ديالهم في هاد الكينتي ونلخصوه. بالنسبة للكينتي ديال اليوم نمشيو ديستانسو صراحة عودان زوينين منهم الواحد والعشرة. مي بالنسبة لسد نويمرات الصباح كان تقدر تلعب فيهم البونيس كات وبنادم ما يخرج خاسر. على الاقل حاجه داك الكنز ما كانش عندنا كما جميع الصحافات راه دخل ب100 والصرف، حيت هزو خيول اللي هما ممتازه ما كانش يجي معاهم كاع الاخرين راه اللي مزيانين راه جاو بعاد في لاكورس بالنسبه اللي تفرج. دونك كانوا عندنا جوج نويمرات في اتونسيون كات والأونز على حساب الكوطاج. الأونز ولا مشاو غير الصباح. دونك دو والدوز هنايا كغانيون وكانوا يتلعبوا. دو هو اللعب ديال البارح. هنا في اللعب ديال اليوم نشوفوا الكورسة ديال غدا. دونك اون كومونس افيك لو نيميرو 1 سي غاج دو ريوسيت. دونك l'entraîneur برغيسو لو جوكي سي مازير عنده انترينور مزيان صراحة. 72 كيلوغرام تاع تقل مثقل. 5 بروميي. دونك بروميي اونديكاب ديالو انا بالنسبة ليا غادي نقتلو. Et on continue avec le numéro 2, c'est Kim River, l'entraîneur ديال لو جوكي سيافا. 71 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. 4 دو بروميي 8 7. دونك بالنسبة ليه خاسر مع 5 غالب 11 4 3 13 على حساب الثقل اللي زايدين عليه هاد المرة. غادي نلعبو هنا اتونسيون. دونك يقدر يجي كونفيرمي بالثقل كما يقدر ما يبانش كاع. ما تقدرش مالغري هما راه يعطيوها فافوري غدا حيت لالين جايبه. Et on continue avec le numéro 3, c'est Saint-Anjou, entraîneur ديال le driver c'est اولا le jockey c'est Sharon. ديزيام في الهي ديزيام 5 7. دونك بالنسبة ليا كيبقى خاسر مع 13 5 11 غالب 13 بوحدو ومتقل. انا غادي نقتلو غدا مالغري غيلعبوه هما. Et on continue avec le numéro 4, Betong Emery, l'entraîneur chez en forme de l'IAMS. Donc Deborg Deye en garde de 5 ans. تقل شوية 70 كيلو مرا كلشي زايدينو في البوا غدا. دونك الخفيف فيهم 66 كيلو ديال التقل والتنقاز الا كان عاود مزيان راه كيقدر يجي. دونك هاد الكارت مالغري خاسر مع 5 2 3 راه غالب 3 و 13 في واحد لاكورس. انا غادي ندير منو اتونسيون وغادي نحطو هنا تنشوف. دونك واش غنلعبو 8؟ حنا راه كنلعبو 8 9 طوال. بالنسبه للجروب عندي الناس ديالهم اللي كيلعبوا الطوال ديما. دونك كيجي واخا يجي كربونيس راه كترجع وكتولي رابح شي حاجه. حق طويل خصك تلعبو مثلا بحال دابا اليوم ما لعبش طويل كان روصا بحال هكا وكانوا لي فافوري صحاح. البارح كان عندي طوكار الكنز داكشي علاش قدرنا نلعبو طويل. دونك كيبقى لو جو على حساب واش عندك طوكار ولا ما عندكش. ملي كتزيد قراءة وحده اخرى كتشوف واش تسوق. دونك نكملو افيك لو نيميرو 5 سي دينتور دي زوبو l'entraîneur دي فيلدر. Le drive jockey c'est Oliver Joan en garde de 5 ans. Deuxième, quatrième, troisième. خاسر مع 12. دونك مالغري داك الخسرة ديالو انا بالنسبة ليا غدا غنلعبو هنا كا اوتسايدر. لو نيميرو 5 عفوا مشيت للدوز. بريف الدوز راه سوا غادي نلعبوه جميع الاحوال.
يبقى احسن منه وكاع خفيف عليه في البوا. دونك من بعد ما خدينا 5 اوتسايدر اون كونتيني افيك لو نيميرو 6 سي ايفو لونترينور باستو فاميل لو جوكيفال جيستيل رونطري 342 يوم مجرى سيزيام بريمي زيادة على ذلك بريمي اونديكاب بالنسبة ليا مور. Et on continue avec le numéro 7, c'est Forgin Flower, l'entraîneur Rob Colette, le jockey Philippe Perron, 6e, 2e, 3e et 3e, غادي ب69 كيلو خفيف على من الواحد لهيه. رابح الكاطورز والطروة، دونك الطروة راه عاود مزيان وغدا انا قاتلو، غناخد هذا بلاصتو غنلعبو كفافوري ديالي انا le numéro 7. Et on continue avec le numéro 8, c'est Risky Star, l'entraîneur Petrat, le jockey de Gilles, 9e stable, premier Flhay, 3e et 4e, femelle à 2 saisons. L'entraîneur Petrat, l'entraîneur مزيان بالنسبة ليها برانية على هاد الجروب، وانا غادي نعزل لعبة هنا كطوكار. دونك نكملو بهاد التسعود، سي فولي فوت، لونطرينور ادا، لو جوكي ريفيي. دونك البلا الهي كان مزيان في الهي شحال هادي صراحة، كيبقى براني متقدرش تجي وتقتلو، 68 كيلو ونص كان كيمشي خف من هكا صراحة. مي تسعود بالنسبة ليا غدا غنلعبو هنا كاوتسايدر. On continue avec le numéro 10, c'est Chestin Net Dream, l'entraîneur Satalia, le même entraîneur, le même jockey. Donc les courses ديالو كلهم في ستيبل، كورسة وحدة اللي دايرها في الهي كيجري في 7 بارطون، غدا راه 16 بارطون. بور موا واخا راه لاعبين هما، انا غادي نقتل هاد اللاعب. عنده 8 سنين، مسافة قصيرة راه كتبغي شوية الصغر صراحة. Et on continue avec le numéro 11, c'est Shenko Magic, l'entraîneur Chopin, le jockey c'est Guefnek, 6e premier, 98 كيلو ديال الثقل، مالغري خاسر مع 5 و 2 راه رابح 3 كاطي 13. حنا الكاط خديناه كاتونسيون، غدا ال11 غادي نلعبو ليكم انا كفافوري. انا غدا في اختلاف مع الصحافات شويه، دونك في لي فافوري وهادي. Et on continue avec le numéro 12, c'est Galileo de Viette, l'entraîneur Lacombe, le jockey Joliot, on garde 5 ans, 6e, 2e premier. صراحة انا عاود صحيح كيبقى غالب الخمسة، انا غدا غنلعبو كطوكار حيتاش رونطري. Donc le numéro 12 c'est un tocard pour moi demain. Et on continue avec le numéro 13, c'est Blaine. L'entraîneur c'est Lendras, le jockey Lefebvre, femelle à 5 ans, 67 كيلونس ديال الثقل، 2e 8e premier. كانت دارت لها شاك المرة الاخرى خسرات مع 11-4-1، نشوفوها واش مشات طوكارة ولا فافوري معاهم. مشات ب61 وهير 65 كيلو ونص ديال الثقل، غدا 67، لهذا غادي نقتلها سي مور. Et on continue avec le numéro 14, c'est Captain, l'entraîneur Rob Colette, le jockey Mescam. روب كوليت عندو عاود خروق إلا خديتو كفافوري 7. دونك الكاطورز عندو 7e 9e 5e بريمي. بالنسبة ليا كيبقى خاسر مع 7 احسن منو سي مور. دونك ندوزو لهاد الكانز فورزا، لونطرينور ساريس، لو جوكي بيشارد ميل، 10e طومبي 5e 4e et 2e في لاميزيك ديال هاد لونغر. بور موا غدا سي مور على حساب لونطرينور ديالو، ما بقاوش نكترو علينا في العولان.
Et on continue et termine avec le numéro 16, c'est FNC, l'entraîneur Graal, le jockey Rei, premier, deuxième et deuxième في الهي. كيبقى كعود براني حذاري منه، لازم تكون حيطة وحذر. وغادي ناخد لكم 16 هنا كطوكار. هكا الاخوان نكونو سالينا الكنتي ديالنا وختمناه. هاد المرة غير ب7 نومرات بين فافوري اوتسايدر اي طوكار وجويجات في اتونسيون. ما بقى ليا نقول لكم بون شونس ا توس ا توت. كنتمنى غدا كلشي يقدر يتخلص معايا. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. اللي باقي ما كليك على لاطوش ابوني كليكي عليها وفعل الجرس. بالنسبه للناس اللي كيسولوني على النمره كيهمهم لابونمون، راه كنخليها لهم في كومونتير، النمره ديال الواتساب. دونك الله يعاونكم الاخوان.